تشاركوني بفرحتي إن شاء الله بفرحكم. صراحة حاسة معه، حاسة إنه شو عيد ميلاد بنتي اليوم، بس سكين هو ال baby بالنسبة لإلي، اشتغلت عليه كتير، مرينا بكتير مراحل، تعب، سهر، فرح، زعل، فشلت، بس إني واقفة هون اليوم. هذا الشيء بدي أقوله للبنات، إنه حتى لو بتمري بظروف صعبة، بتفشلي، تأكدي إنه الحلم ممكن يصير حقيقة، وإنه ما توقفي. وهذا الشيء طبعا برجع لل team اللي عندي، إن كان ال team بكوريا، ال team ببريطانيا، ال team بدبي، أنا ما بوقف هون بدونكم. فشكرا كثير عائلتي، عائلتي، زوجي، شكرا على كل الدعم، انتم بتقووني. متحمسة كثير، وصراحة متحمسة اشوفكم بسكين، متحمسة تجربوهم. ف enjoy، انبسطوا، فيكم تقربوا لهون لحتى تشوفوا كل شيء عن ال iconic eye patches. و thank you، شكرا كثير كثير كثير، I love you.